يا ولد، هاي اول مرة انزل يا سنايا. المهم اكو team نوكوا صاحبي، فبش هذا اول واحد ذبته من فوق knock من الطابق الرابع. المهم جيت فنشته، بقى صاحبه، هو بس دو مو team، ورميت له بال Uzi على مود يطلع. حاولت على ال shotgun، تعال ابلع، جته وحده ببشه. نبى اكو عالم مكمبر بالعماره، تعال خالي ابلع knock، تعال ابلع finish. نوب بقوا team ذولا PlayStation، team كامل اربعه، اكو واحد منهم طلع، تعال ابلع knock، بلعت knock مو رحت بشيت صحبانه بعد هاجوا ناجت فنشه. طبعا بشوا علينا. شوف، هذا الاول وهذا الثاني، تعال خالي ابلع، سويت له jump خرافي. وهذا الثالث، تعال ابلع، دمجني، فورت دمي. وبقى واحد فوق ال station، فورت دمي وصعدت له، تعال ابلع. وهاي team كامل بال Uzi. ومواجهة يا سنايا حلوة، انصحكم تنزلون بيها اذا الخط عليها.